السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبايب قلبي الغاليين، أتمنى يا رب كل اللي يشوفني يكون بخير. وشكرا لكل اللي قال لي كلمة حلوة على الفيديوهات بتاعة المخبوزات. إن شاء الله مكملين، وحتى لو بتأخر شوية عليكم معلش اعذروني. هنعمل لسه إن شاء الله حاجات كتير طول فترة الشتاء. النهاردة هنعمل الكوكيز بطريقة حلوة وسهلة. مش هقول لكم اقتصادية لأن هي بصراحة مش اقتصادية خالص، ماشي؟ يعني الحاجات اللي هي تكلفتها بسيطة بقول لكم، واغلبها بيكون في المعجنات او المخبوزات. الحاجات اللي تكلفتها يعني مش هتبقى اقتصاديه برضه بقول لكم عليها. بس هقول لك على حاجه كمان، لو حابه تعمليها ممكن تنصصي الكميه او تعملي في كميه اقل. هقول لك كل ده واحنا شغالين ان شاء الله. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا الوصفه بتاعتنا. بص بقى، الوصفه دي مش شرط فيها ابدا عجان خالص، ممكن مضرب كهربائي وممكن كمان بالمضرب اليدوي. بس زي ما تقولوا بقى ايه، يعني انا خلاص بقيت ايه كسليه شويه في الحته دي، فبقيت استسهل يعني. طيب انا هشتغل على كيلو دقيق، ممكن تشتغلي على نص كيلو دقيق، ممكن تشتغلي على كوبايتين دقيق. فانت نصصي الكميه زي ما انت عايزه، فانا هقول لك مقادير الكيلو وانت نصصيها. وعايزه اقول لك ان انت برضو لو عملتي كوبايتين اتنين بس برضو هيديكي كميه كويسه. انا معايا كيلو من الدقيق، معايا كمان عليهم نص كيلو من الزبده اللي هي مش سايحه ولا مجمده، يعني انا سبتها في المطبخ لغايه لما لانت زي ما انتوا شفتوها كده. ومعايا هنا بيكنج باودر وفانيليا عشان البيض طبعا، ومعايا هنا 5 بيضات، ومعايا كوبايتين من السكر البودر. خلاص، ومعايا كمان كوبايه من دي الكوبايات المعياريه، يعني ممكن تستخدمي اي كوبايه انت حباها. كوبايه من الشوكليت شيبسي، وكمان كان عندي حته كده من الشوكولاته الخام برضو قطعتها كده. وهحطها كمان في الوصفه. يعني عايزه اقول لكم ان الوصفه دي هتبقى كلها عباره عن شوكولاته. هعملها كلها بالكاكاو، معايا كمان 3 معالق كبار من الكاكاو. هعملها بالكاكاو ومش هعمل فيها ابيض خالص. هقول لك بقى انت ممكن تعملي ايه يا ست الكل. ممكن تعملي نص كيلو دقيق وبعد ما تعجنيه تاخدي نصه، برضو هقول لك وانا شغاله عشان ما لخبطكيش. تاخدي نصه تعمليه ابيض، ونص تاني تحطي عليه معلقه كاكاو، هيبقى برضو زي الفل معاكي. وممكن كمان تشتغلي زي ما قلت لك على كوبايتين دقيق، برضو هيديكي كمية وهيبقى زي الفل لو انتوا يعني عددكم ايه قليل مش كتير. يلا بدأت الأول أحط الزبدة وهبدأ بقى أضربها، وزي ما قلت لك ممكن مضرب كهربائي عادي، ممكن المضرب السلك اليدوي بتاعنا العادي ده. هتفضلي تضربي فيها لغاية لما لونها يبدأ يفتح. وبعد كده هنزل بالسكر، وهضرب السكر مع الزبدة برضو كويس لغاية لما اللون بتاعهم يكون مبيض كده فاتح. خلاص، دول كوبايتين من السكر. عايزه اقولك لو انت هتعملي نص الكميه دي، انا حاطه 5 بيضات، لو انت هتعملي نص كيلو دقيق ممكن تحطي 4 بيضات بس. لو انت هتعملي كوبايتين، عايزه اقولك ان الكوبايتين ممكن تحطي عليها بيضايه، مفيش اي مشكله. البيض اهو حطيت عليه الفانيليا، وهبدا بقى انزل بيضايه بيضايه كده. وكل ما تتضرب هنزل بايه بالتانية على طول. هي الوصفه سهله ما فيهاش حاجه، هي مكلفه شويه لان انا اشتغلت على كيلو من الدقيق. انما لو هتشتغلي على قد يعني اقل من كده ان شاء الله، يعني ايه الدنيا تظبط معاكي يعني، وربنا يا رب يحسن ما بين ايديكوا جميعا. يلا على بقى ما دول يتضربوا مع بعض شويه، هجهز بقى الحاجات الجافه بتاعتي. معايا كيلو دقيق، وانا دي بحب انخله، اي دقيق انتي يعني جربتيه واستخدمتيه. هحط عليه كيس بيكنج باودر ده على الكيلو، خدوا بالكم، والكيس عامل لي حوالي يعني معلقه كبيره او معلقتين صغيرين مليانين وشويه. وحطيت كمان معلقه ممسوحه من البيكنج صودا، والبيكنج صودا يا جماعه اللي هي الكربوناتو. كل المقادير دي هحطها لك في صندوق الوصف، هكتبها لك عشان لو حابه ترجعي لها ان شاء الله. وهحط عليهم كمان 3 معالق من الكاكاو، الكاكاو ده اللي هو المر اللي هو معلهوش سكر، ده الكاكاو الخام. عايزه اقول لكم الحاجه سعرها عالي قوي وغالي قوي بجد يعني، ربنا يرحمنا. يلا كل المواد الجافه كده حطيتها مع بعض وقلبتها، وحطيت كمان نص معلقه صغيره من الملح. وهبدا بقى انزل ايه شويه شويه كده. خدوا بالكم البسكوتات ما بتتعجنش كتير غير المخبوزات خالص. يعني المخبوزات بقول لك كل ما بتريحي فيها كل ما بتعجني فيها بتديكي نتيجه احسن وافضل، وبتديكي كمان نتيجه لو هي قعدت معاكي يوم واتنين وتلاته ما بتنشفش معاكي. انما البسكوتات ابدا اوعي تعجني فيها كتير او تقلبي فيها كتير، يا دوبك مجرد ما الدقيق بتاعك يختفي وقفي على طول. لو شغاله بايدك، شغاله بمعلقه، شغاله بمضرب، شغاله باي حاجه، اول ما الدقيق يختفي مع الزبده خلاص وقفي على طول. ليه بقى؟ البسكوتات من الحاجات ان انت لو عجنتي فيها كتير هتنشف معاكي. خلاص،
بس كده هنا خلاص بقى انا وقفت. بصوا العجينه بتاعتي طريه بس مش بتلزق في ايدي اهو. شايفين طريه جدا في ايدي بس ما بتلزقش ولا اي حاجه، يعني عارفه اتحكم فيها وعارفه امسكها كويس. زي ما قلت لكم انا الكميه النهارده كلها هعملها بالكاكاو، مش هعمل ابيض خالص. بس فانت بقى عايزه تنصصي الكميه تعملي نصها ابيض ونصها بالكاكاو زي ما انت تحبي. يلا هبدا بقى ايه، اشيل الكف ده منها، وعلشان ما اعجنش فيها كتير ولا اقلب فيها كتير هعمل ايه بقى، الشوكولاته اللي باقيه عندي هحطها واقلبها كده بالمعلقه، وده علشان ما يخلينيش اقلب او اعجن فيها كتير والبسكوت ينشف مني. فزي ما انتم شايفين كده احط الشوكولاته، والشوكولاته دي زي ما قلت لكم دي حته كانت عندي، يعني لو مش موجوده ولا تشغلي دماغك بيها. وحطيت الشوكليت شيبسي كده، وده بيتباع طبعا عند اي حد بتاع مستلزمات حلويات، وابدا اقلبهم كده بالمعلقه، مجرد ان انا بس بخلطهم على بعض، بس مش اكتر من كده. جربوه ان شاء الله باذن الله، انا واثقه ان هو هيعجبكم جدا جدا. خلاص مش هقلب كمان فيه كتير ولا اي حاجه. يلا هجيب بقى الصواني بتاعتي او الصاجات بتاعتي، مش مدهونه طبعا اي حاجه، انا حاطه كميه زبده كتيره جدا فمش هدهن اي حاجه. ودي هنا خليت على جنب شويه شوكولاته كده شيبس، وعلشان احطهم بس من على الوش. بصوا بقى، عايزه اقول لك على حاجه، احنا حاطين مواد كتير رافعه، حاطين بيض، حاطين زبده، حاطين بيكنج باودر، حاطين بيكنج صودا اللي هي كربوناتو. فكل دي حاجات بتساعد معايا على ان الحاجه تفرش معايا او حجمها يزيد. فخدي بالك من التقطيعه كويس جدا جدا جدا، يعني صغري الحجم على قد ما تقدري علشان على ما يخش الفرن يديكي في الاخر الحجم اللي انت عايزاه. انما ما تستصغريش ابدا، يعني انا بمسك حته حته كده، يعني قد ايه، عايزه اقول لكم ان هي كانت اصغر من الليمونه مثلا. مش محتاجه ميزان، مش محتاجه اي حاجه، بايدك كده وبنظرك، صغيره اصغر من الليمونه. ماشي، وبكورها بايدي كده ما بين ايدي كده زي ما انتم شايفين. وخلاص بصوا هنا الشوكولاته، طبعا بحاول ايه ادخلها وسط العجينه علشان ما تتحرقش مني. اهو ببدا بقى الفها ما بين ايدي كده، ومن على الوش اروح حاطه الشوكليت شيبسي كده، وخلاص على كده وشكرا. انما لو كبرت الحجم بتاعك، انا بقولك ان احنا حاطين مواد رافعه كتير جدا، فايه كلها هتفرش معاكي شويه. يلا بس هعمل بقى كل الكميه، والحته بقى اللي تلاقيها بعد ما عملتيها كبيره عادي اقطعي منها حته وظبطيها، مفيش مشكله. اهو زي ما انتوا شايفين، عايزه اقول لكم طعمها فظيع، كلها كده تحسي ان انت بتاكلي شوكولاته في شوكولاته، لان احنا يعتبر مغرقينها شوكولاتات، كاكاو بقى وشوكليت شيبسي وشوكولاته القطع اللي انا حطاها، يعني هي كانت غرقانه بصراحه. عشان كده في اول الفيديو بقول لكم هي مش اقتصاديه خالص. خلاص، انما بقى لو الحاجه اصلا عندك في البيت يعني هتوفر معاكي شويه. اهو هبدا بقى هخلص بقى كل الكميه بنفس الطريقه اللي انتوا شايفينها. زي ما قلت لك قبل كده، حابه تعملي نص ونص، نص ابيض، خلاص هتقسمي العجينه نصين بعد ما تعجنيها، نص هتخليه زي ما هو، والنص التاني هتحطي عليه الكاكاو وتقلبيه برضو تقلبتين كده، هيتظبط معاكي والدنيا ايه هتبقى زي الفل. اهو سهل، ما بياخدش وقت خالص، ومش بحطه يعني مش برصه بعد كده احط الشوكليت شيبسي عليه من فوق، لا، انا بحطها كده عليه يا دوبك هي بتلقط وخلاص. يلا اهو هعمل الكميه كلها، عايزه اقول لكم اهو، ولسه طبعا في كميه تانية، هي ما شاء الله ما شاء الله، يعني الكيلو عمل معايا كتير فايه. في الوقت ده الفرن بتاعي شغال سخن تسوية. ازاي؟ هدخل على فرن سخن طبعا قبليها. بحط على الشبكة اللي في النص، مش على الصاجة، ولا بنزل الشبكة عند الصاجة، لا، دي بسكوتات يا جماعة، يعني بحطه على الشبكة اللي في النص، وبيخش على فرن سخن. بيقعد قد ايه بالظبط؟ بيقعد ربع ساعة بالظبط، بالظبط ربع ساعة، ولا تأخري ولا تقللي ولا اي حاجة، امشي على التسوية المظبوطة اللي انا بديها لك، هتديكي نتيجة زي الفل. بصوا بقى هنا بعد ما طلع، شايفين انا كنت مدخلاه ازاي وطلع ازاي؟ يا دوبك الحجم بتاعه يعني زاد شويه عن ما انا كنت مدخلاه، فوصلت للحجم اللي انا اصلا كنت عايزاه. ماشي، قعد معايا ربع ساعه زي ما قلت لكم. لما تيجي بعد الربع ساعه تطلعيه هتحسيه طري، ما تقوليش لا ده لسه ني وهسيبه كمان شويه، اوعي. هو اول ما بيشم الهواء خلاص هو بينشف لوحده، ما تحركوش من الصينيه الا لما يبرد خالص عشان ما يكسرش منك. بصوا هو مش لازق، مش اي حاجه، احنا مش دهنين الصواني بتاعتنا ولا الصاجات ولا اي حاجه، هو في كميه
زبده كفايه قوي. هنا بصوا بوريكم ان انا اصلا لسه يعني لسه شغاله، ولسه الفرن فيه ما شاء الله، ولسه كمان في صواني ما دخلتش الفرن، يعني ما شاء الله اللهم بارك. اهو، تستني لما يبرد خالص وبعد كده تبداي تحركيه. لما زي ما قلت لك، لما تيجي تطلعيه تحسي ان هو طري، ما تقوليش ده ني، لان انت لو سبتيه اكتر من كده هينشف معاكي وهيحجر وده فيه كاكاو، يعني ريحته هتطلع، وهتحسي فيه بريحه حروقه مش حلوه وطعم مش حلو، هيمرر معاكي. خلاص، فانت طلعيه وهو اول ما يشم الهواء على طول شويه، وهتلاقيه مسك نفسه زي ما انت شايفه وزي الفل. شايفين بقى من جوه هش كده ومفرغ وحلو وطعمه فظيع بجد. والله العظيم يا جماعه، مش عشان انا اللي عاملاه، انتوا لو جربتوه فعلا برضو هيعجبكم جدا جدا، حتى لو انت اول مره تعمليه. خلاص، امشي بس ورايا كده وانت تكسبي ان شاء الله، هخليكوا استاذه في البسكوتات بقى والمعجنات والحاجات دي. طبعا اللي متابعني متابع ان انا ايه، العلبه دي بحب اخزن فيها جدا جدا الحاجات دي، حلوه ومحكمه وبتحافظ على الحاجه. يلا هبدا ارصه كده بالراحه، وطبعا هنا كان بارد خالص يعني، ولا حتى دافي ولا الكلام ده كله، لا مفيش الكلام ده كله، لازم تسيبيه يبرد خالص. يلا هبدا ارصه كده اهو. بصوا شكله جميل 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 بجد، يعني شكله حلو قوي. يلا حطوا بقى اللايك، عشان انتوا لغايه دلوقتي ما حطيتوش اللايك، حطوا اللايك عشان الفيديوهات تترفع، وشكرا لكل كلمه انتوا بتشجعوني بيها وبتقولوها لي. واللي بيشوف الفيديوهات كده من سكات، يعني مش هتخسري حاجه كده لو حطيتي كده كومنت حلو كده، الكومنتات اللايكات بترفع يا جماعه الفيديو. واللي بيشوف الفيديوهات وبينسى يحط اللايك، لا حطيه، لان هو مهم بالنسبه لي، وتقدير منك ليا. خلاص، وكمان عشان تشجعوني لسه هعمل لكم ان شاء الله وصفات. ادعوا لي بس ربنا ييسر الحال كده، واللي جرب حاجه وتعجبه ادعوا لي كده دعوه حلوه من قلوبكم، وربنا يا رب يحسن ما بين ايدي وما بين ايديكم وما بين واي حد ليه طلبات يكتبها لي، وانا باذن الله يا رب هعملها له على طول ان شاء الله. بصوا جميل وحلو وجميل وما بيتكسرش، وحلو في الفطار، وحلو لما حد يجيلك، وحلو انت قاعده بالليل في الشتاء. بصوا حلو في كل حاجه، اعملي ودي بقى حبايبك، كلي واكلي ولادك خليهم ياخدوه معاه المدرسه، ان شاء الله هيعجبهم جدا. آه، ان شاء الله يعني ربنا يقدرني واكون عند حسن ظن اي حد بيثق ان هو يعمل الحاجه ورايا على طول. صدقوني مش بعمل الحاجه غير لما بكون واثقه منها وعارفه ان نتيجتها ناجحه وهتنجح ومعاكم باذن الله من اول مره. المقادير اللي بقولها لك امشي عليها بالظبط، ولا تقللي ولا تزودي. خلاص، لاني بابا مجرباها، ولو الحاجه طلعت معايا مش حلوه استحاله طبعا انزلها لكم ولا اقول لكم عليها. بصوا الشوكولاته من جوه عامله ازاي، ده غير الطعم طبعا. فخليكم واثقين ان انا لما بديكوا وصفه بكون طبعا مجرباها وعارفاها وبقولها بثقه. و... آه، وجربوا انتوا بس ورايا وادعوا لي كده، وان شاء الله ربنا يحسن ما بين ايديكم. ولايك بقى يلا، وان شاء الله اشوفكم في وصفه جديده وفيديو جديد، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.